المهم دركا نسجي روحي شوية باه نديرو الخرجه الخفيفة تاعنا. À toute. السلام عليكم. دركا راهي جواه 10 تاع الصباح، رانا خرجنا باه نبداو اول vlog على قناة ماندر the Wanderer. So وين راني درك؟ مدينة سنداي. وين جاية هذه سنداي؟ عندك الجزيرة الرئيسية تاع اليابان ويعيطوا لها هونشو. مقدمة طويلة يا جدك. من الاخر رانا في اليابان، منطقة الشمال الشرقي توهوكو، أكبر مدينة في توهوكو في ولاية مياغي، سنداي. رانا في centre-ville تاع سنداي، presque وسط المدينة، مش centre-ville pur. رانا قراب لواحد ال parc ويقولوا له نيشي كوين. Voilà، هذا نيشي كوين or نيشي Park. عندك aussi هذا الطريق الرئيسي ويعيطوا له هيروسي دوري. دركا نتحركوا شوية نروحوا لكاواوتشي. Un sentiment مقرمد، شعور مهبول. تولي تقول الناس هذو اللي نمشي بحداهم ولف نمشي قدامهم normal. دركا راني هاز كاميرا ونحكي معاها يا خويا و l'accent تهرب لك وتتلف لك، ما على باليش بروحي قاعد نحكي عن نابي دركا ولا algérois ولا خالوطه mix. رانا رايحين لل campus universitaire، university campus، كاواوتشي campus. عندك كاواوتشي هذا معروف الناس اللي تقرا الاقتصاد، الناس اللي تقرا اجتماعيات، humanities، languages، راهم في كاواوتشي campus. الاضاءة ها هكا خير bien خلاص نمشيو قد قد نظمو في واحد. وش يعجبك في الناس تاع الجابون؟ كي تعود مداير حاجة وحدك في الطريق كيما هكا تمشي وتصور ولا حاجة، يصدمها ما شافكش، تخليك تدبر راسك وحدك. بصح هما يشوفوك واحد 5 متر من البعيد، يشوفوك قاعد يصور وكذا، قرعيجه تحبس التم، يوصل بحداك c'est bon يمشي direct الطريق هكا ما يكسرش راسو خلاص. Est-ce que شفت في الطريق معايا، est-ce que شفت الزبل مطيش ولا حاجة كيما هكا، الامور هذه ما كانش. هذه حاجة من الاشياء اللي ما غلطش فيها سي الشقيري كي جاب لنا في خواطر. شوف العكسات، شوف واحد الحيوان خلى canette تاع كوكاكولا. هذا c'est un bus touristique لوبرو سندا، هذا تركب فيه تخلص un ticket تاع نهار كامل يدورك على المناطق السياحية كاملة تاع سنداي. 16 منطقة سياحية تقدر تحبس فيها نهار كامل. ان شاء الله la vidéo الجاي، la vidéo الجاية تكون على لوبل سنداي. هذا 7-Eleven اللي كنا نعديو عليه قبل وقت دروس اللغة اليابانية. 7-Eleven c'est une chaîne تاع حوانت متواجدة عبر العالم و bien sûr في الجابون، بصح في الجابون ما تغفلش 24 ساعة ما تغفلش، ومتواجدة partout، حتى même في مدينة تقدر تقول في les villages هكذا تلقى ديما 7-Eleven محلول. Donc مهني. 7-Eleven is a convenient store or a convenience store. Anyways، المهم تحدي للناس اللي تبع القناة، كيف ماش تقول convenience store باللغة العربية؟ لكن ما كانش essaie تكري كلمة ما تدريش تولي هي الكلمة المستخدمة convenience store. كملوا الطريق مع بعضنا. Bien sûr تقدر تجي كاواتشي campus على رجليك اذا كانت تسكن قريب. اغلب الطلبة يجيو على الدراجة، على ال vélo تاعهم كيما هذه الطالبة. وكاين تانا الطريقة الاسهل تاع الناس الفنيانين اللي كيفي، تقدر تجي، c'est pour ça قاعد ننهج درك parce que موالف ما تجيش كيما هاك. كاين subway، المترو، حلوة عنده عامين ولا عام اللي فات، عيطولو توزاي سن اللي هو خط توزاي، خط شرق غرب اللي يديك لعدة مناطق في سنداي ومن بينها كاواتشي campus. هنا في ال campus تاع كاواتشي. ما على باليش الى interdit تصور في الجامعة ولا لا. Voyons voir. En principe les campus universitaires هنا sont libres، ما كانش مشاكل كثيرة مع الطلبة، غالبا ما تشوفش هذا agent sécurité bla bla bla. En général les clubs يديروا الانشطة تاعهم هنا، يديروا les promotions تاعهم هنا en avril، في شهر افريل. Sinon عندك the board هذا يحطوا فيه les annonces تاعهم. يا صديقنا جا سيدي، درك راح نتلاقاو مع سي هاني، شوفوا اذا كان يحب يخرج معنا في الكاميرا ولا لا. راهو معنا الاخ هاني. الاخ هاني وش راك؟ هلا هلا، لاباس بخير، كيفك؟ كي اخبارك؟ الحمد لله. الحمد لله. الاخ هاني راهو يعاوننا باه نلقاو time lapse. C'est la première fois نسي time lapse effect on the Nikon 1J5. Are you understanding what I'm saying? Not a single word. Not a single word. شوف اللغة تاعنا يا اخوي، كيف ما راح نجمعوا الوطن العربي وحنا تحكي مع انسان من الشرق ما يفهمش واش يهضر الانسان اللي في الغرب. يا خويا هذا projet كبير. جماعة اللي راح تكومونتي وتقول لنا واش معناتها convenience store بالعربية، زيدوا لقاونا حل المشكل هذا، كيف ما نجمعوا الوطن العربي malgré les accents متبدلة، dialects are completely different. What is the solution? وطني يا مالك حبك قلبي، وطني يا وطني الشعب العربي، وطني. هنا مطعم، عندك هنا حانوت للطلاب باه يشريوا واش يحبوا، الادوات الدراسية، الماكلة، et cetera et cetera. عندك كيف مطعم واحد اخر لهيه. من بعد لهيه عندك ملعب، عندك من هنا مبنى للطلاب اللي عندهم activités de club، club activities، يقدروا يريزيرفيو البلاصة لتما. عندك هنا المباني تاع الاقسام الدراسية، قرينا في بعض المباني هنا في وقت درس اللغة اليابانية. وهنا عندك الادارة تاعهم، تقدر تقول في توهوكو University هذا the main administration site. عندك غير المعاني الخايبة الكلمة هذه، بصح انا littéralement طالعين للجبل دركا، اي راهي vraiment غابه. دوك عندك الدبابة. إن الطريق طويلة. How many minutes does it take? 5 to 10 minutes. I'm already dying dude. ترى ماشي مع صحايبي سوري، حتى هو جا في نفس الوقت اللي جيت فيه الجابون. What's up? Thumbs up for هاني. نحكيو درك على l'accent algérien، اللهجة الجزائرية، وقال لي بلي ما يفهمش، ما يقدرش يفهم لا اللهجة الجزائرية و surtout التونسية، parce que السبب الرئيسي أننا نستخدموا اللغة الفرنسية ياسر. Donc Donc في ال vlog هذا جاتني فكرة اني نسيي نستخدم اللهجة تاعنا، بصح ننقص الاستخدام تاع الكلمات الفرنسية ونشوفوا. Bien sûr اعطيني رايك، واش رايك في vlog باللغة العربية الفصحى؟ واش رايك في vlog وين نهضروا اللهجة تاعنا بصح نقص استخدام اللغات الفرنسية؟ Anyways, we arrived to Aobayama campus. ما بين deux campus عندك غابة، كاين des bus bien sûr، campus buses، تقدر تدي تاكسي، تقدر تجيب المترو كيف كيف. من تخدموا المترو ولا سهلة بقى تروح les campus تاع الجامعة. وش هي تصرف بصواردنا تقدر تقول 20,000 على المترو. Is this the best quality that I can get? This is already good. So, my battery is dead. Apparently I need to buy more, but what I wanted to show you is this. We are here in the cafeteria, in Tohoku University cafeteria near the engineering department. It's a very cool cafeteria, but the thing that interested me the most here is this. Jajang, jajang. So now I can charge. نعاود لكم بالعربية. Donc طاحت لي la batterie تاع الكاميرا، apparemment لازم نزيد نشري، espérons ماشي غاليين ياسر. عندك le truc هذا هو اللي حيرني، رانا في الكافيتيريا تاع Tohoku University engineering department، وعندهم le truc هذا مقفولين هكذا، تحب تشارجي ال portable تاعك، تشارجي الكاميرا تاعك، voilà. Yeah, so yeah, let's start charging. جبنا فيها خلطة تاع ماكلة، عندك ميسو شيرو اللي هي ميسو شيرو بالعربي شوربة الميسو. Miso soup، soupe تاع الميسو اللي هو الميسو واحد العفسة مخدومة باللوبيا، يخدموا ياسر باللوبيا هنا. عندك الحوت، what kind of fish is this؟ سبا سبا. عندك هنا خلطة تاع خضار يابانية، أنا أعرف وش يقولوا لها دي. You know what they call this? No. Okay. عندك التوفو، زدت له شوية شويو، ومن بعد عندك salade normale. كادي surtout الجيوزا تعجبني بال bien. الجيوزا دي genre dumpling بال anglais. هادي. Do you have a name for dumplings in Arabic? كملنا الغداء درك في restaurant تاع الجامعة، restaurant تاع جامعة Tohoku University School of Engineering. ودرك رايحين نطلعوا بالاقتراح تاع خويا هاني، رايحين نطلعوا لواحد المعبد هنا الفوق، apparemment كاين بلاصة intéressante نقدروا نروحوا لها. Let's go. هنا كلها des départements des labos. They even got convenience stores here. Donc عندهم 3 كافيتيريا، 3 مطاعم. This one School of Architecture I guess. Really? Yeah. جماعة اللي تقرا في جامعة باجي مختار، هذا هو السيفور تاع توهوكو، هذا هو السيفور. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: subscribe، like، comment، favorite.